تسمع يقول سر الليل والساري تعب يتبع الساري، الله الله، وفوح سوالف دلته فوق كانونه، وهبش تمرتين انشابت براحته سنين، يا سلام، وتقهوى حنين الأمس واهتزت متونه، ولد في زمان الطيش ما جرب التدخين، الله، وبعد ما توفى والده شب غليونه، أحا. ولد في زمان الطيش ما جرب التدخين، وبعد ما توفى والده شب غليونه، لعله بهالتدخين يسلى مع السالين، فهم من شباب اليوم ما لا يفهمونه، يا سلام، يمرونه اللي بالمواقف لهم وجهين، يودوه لكن لنكسر ما يودونه، الله. وصل 26 وينقص العشرين، تحاول تكذب ضحكة شفاهها عيونه، تذكر زمانا ما حق الرخص بيت الطين، رجاله على درب المعالي يعزونه، ولو مجلسه ما حاف حيطانه التزيين، فعوله تزين بوجه منهم يمرونه، يا سلام. لو انقال ونراعيه صبغ المجال الزين، بدم الذبايح يصبغ البيت وركونه، يا سلام يا سلام. تذكر زمانا ما حق الرخص بيت الطين، رجاله على درب المعالي يعزونه، ولو مجلسه ما حاف حيطانه التزيين، فعوله تزين بوجه منهم يمرونه، لو انقال ونراعيه صبغ المجالس زين، بدم الذبايح يصبغ البيت وركونه، زمانا يحشم الضيف ويقدر المسكين، سيوفه لنصرة راية الطيب مسنونة، تبرى من رجال شروا مالهم بالدين، مثل ما تبرى النيل من جور فرعونه، وتلاشى واخذ منا سلومه، واخذ غاليب وخلى دموع الساري يتخاوي الحونه، ولأنه ولد من شام يتعلم التدوين، وركب ناقته من داره الشرق بينونه، قروا طيحته منهم على طيحته ناوين، وقرا احرف القران من قبل يقرونه، وفهم بن حرق القلب يزداد بالتدخين، ورما ما بقى من وهم تبغاه وغليونه. يا سلام يا سلام يا سلام. يقول شارق شعري ولو انه يطول غروبه، الله هذه فيها بطره شوي، حلو خلونا نتبطر شوي، غرور شاعر يا اخي. يقول شارق شعري ولو انه يطول غروبه، لا تلوموني اذا شفتوه طال غيابه، الله، غيري بنسخ الشعر منكوسه ومسحوبه، يملي اوراقه وبوراقه يضيق كتابه، يا سلام، ومثلي يرد القلم عن فكره مكتوبه، الله، ويكتب الفكره في بيت حصري الكتابه، الله، اخر همومه يكثر ما دخل بجيوبه، واول همومه يشرف داره واقرابه، ما يقرب طاسته من ناقتنا محلوبه، ضرعها ما يروي الجمهور الحلاب، الله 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 الله، ما يقرب طاسته من ناقه محلوبه، ضرعها ما يروي الجمهور يا حلابه، والشعر احيان يرسم دمعه مسكوبه فوق خد اللي اذا حس بوجع غنابه، وبعض احيانه ترجع بسمه منهوبه من شفاه المتعب الباحث الجبر مصابه، روح سلم لي على شعري وبدع اسلوبه، ذايق من حلو بسماته ومر تعابه، من سبب بنت تجي نوبه وتبعد نوبه، وصوبها يربط رسايله بريول اسرابه، فتنه لا هي بضعفانه ولا دبدوبه، جسمها مثقل بثمره خوخه وعنابه، وخصرها من دقته ما يلمس من ثوبه، لو يعاني فوقه وتحته بضيق ثيابه، وعينها لا من بغت شي تلفت صوبه، مثل ما لدت على قلبي وشرع بابه، الله، وخدها يخجل خدود الورد، لا من روبه ينهدى للورد ويشمه ويتغذابه، وشفتيها من شراب تشربه مشروبه، لجل شرب تريق شفتها كسر اكوابه، تسحر الشاعر تسحر الشاعر ويكتب صورته مقلوبه، الله، لا تقولون اعذب بيوت الشعر كذابه، يا سلام، والله اني اعرف ان عيونها مغصوبه، يوم خاتمها يذكر صبعها السبابة، لين أشارت لا تقرب لي أنا مخطوبة، والتمحت بعينها نظرة حزن مرتابة، صادقين الحب في أجمل حياة كذوبة، هكذا عشنا إلين الوقت سن حرابة، وبابتسامة من سنين الذاكرة مسلوبة، افترقنا فرقة البدوي لعز إركابة،
وراح شعري يتبع أثرها وطال غروبه وهذا أنا أكتب حضور غيابه وأسبابه ويالله بتؤبه إذا شعري بغاله توبه رضوت لك وانت واهب غيره وهابه. يا الله يا الله يا الله بارك الله فيك. يا سلام عليك يا كامل. يقول الشعر به عن شمس حزني مظلة أهيم فيه وأدخل بكل حلة. يا سلام. وأحاول أعجب كل ذوق وقصيدي له معجبين كثار والحمد لله لله لكن رغم هذا مصدق مقولة إعجاب كل الناس محد وصلى. يا الله يا صاحبي مالك ومال المذاهب سوالفك صارت بإذني مملة دامه رجل مسلم يصوم ويصلي لا تسأل أنت تنتمي لي ملة أرفجت بك خل المذاهب لأهلها وبيات مذهب قيم فرضك وصلى. محتاج أسافر عن سوالفك وأهرب بالشعر عن أضواء شعر ومجلة كنت أحلم أصبح نجم من ضوء شهرة وشاعر بكفة يحمل الشعر كله والحين أبا أرجع الماضي وحشني أفرش حصيري تحت سمرة وظلها الحين أبا أرجع الماضي وحشني أفرش حصيري تحت سمرة وظله مليت أكون إنسان دايم مثالي محتاج أجن وأقلب الوضع فلة وأرجع طفل يتأمل بوجه طفلة تلعب بقلبه بالكلام وتشله يول بوادر غيرة أذكر وأول منه عقد حبل المشاعر وحله أتذكر أشغرتي إذا قمت شاهد مسلسل الكرتون ميمي وفله يوم تردي في غرور ومكابر من سهم روبن هود بالقلب عله وأتذكر بصوت المطر كنت أسمع انشوته لشاف شعرك وبله وغار ولبس تشيلة صغيرة وبيدي أزيح الغيم ويموت غلة والله كبرنا وانبت الشوق شاعر حبه رقال الغيم والغيم هلة وانتي تغشيتي بعد ما كبرتي وحاول يلاقي وجهك ولو صلى ورغم الوجوه اللي ملت له حياته وجهك سؤالا ما لقى من يحله ومحلك بقلبه إلى الحين لكن أبسألك للحين قلبك محله. يا سلام يا سلام يا سلام. يقول من جنوب عمان للوسطى وللشرقية يا الله ناشر ورايح وساري يطوي الأرضية راكب بكره عليها عتنتين وزايد واسمها ينبي بشوفة بكره عمانية يا الله واسم ابويا ناصر اللي من قبل لا يرحل ورث المراجل بدمي وطيب النية الله يرحمه مالك مزود الله يرحمه واسم ابويا ناصر اللي من قبل لا يرحل ورث المراجل بدمي وطيب النية لا تخبي يا ذلولي وصلك اصل السبك ودلي كلمة من القاموس لك ملغية اوصلي للظاهرة والداخلية وانوي للبريمي والمسندم واستديري فيه ارجعي للباطنة وطوي الدروب المسقط شفتي وشفت الوطن وعياده الوفية ودامني ناظرت اعياده وانا له شاعر ابركي وخلي الاوادم تستمع إليه مرحبا بك يا وطن داخل وطننا عايش الحناجر والقلوب البيض والقافية والمشاعر والأحاسيس ودموع الفرحة كلها في شوفتك مولاي قابوسية مرحبا بك عد من حبك ومن آويته من زمان يطعن الخيب خناجر خيه وعد ما فرحت مسجون السنين بعفوك يوم شفت بعين أمه دمعة حدرية وعد ما ضحيت بسنينك الرفعة دارك يوم نادى كرسي السبعين يلا حية وعد ما في دارك وشعبك ولا الحكمك وعد ما عزيت رجال وسترت بنية وعد ما هم قد دعوا بأنك تعيد معهم ومرهم عيد وبشوفك وصلت العيدية يا ضي عمان بوجودك كل عين تبسم وتزهر قلوب ونعيش أيامنا الوردية هالأمان بظلك الراهي يغطي شعبك وعقلك وحكمتك أكبر قوة أمنية كم يعلمنا حديثك لا حكيت بحكمة كيف نتوازن ما بين الجد والعفوية وكم تعلمنا بصمتك عن حديث العالم كيف نرقى عن حديث العالم السفلية الله اللي صورك والله وضع في راسك حكمة تسلك نهج قرآنه ونبيه أنت وقفه تحسب التاريخ ينجب مثلك
لا عجب لا شفت لك وقفات تاريخية وحن جنود عمان وجنودك لو انت تأشر نجعل ركون الجبال بفعلنا مثنية مثل غيرة هالعمان اللي تخالط طيبة ما تلاقي لو تفل الكورة هالأرضية ومثل فرحتهم بشوفك لو تدور فرحة جيتك مولاي أصلا ما مثلها جية مرحبا بك يا وطن داخل وطننا عايش الحناجر والقلوب البيض والقافية والمشاعر والأحاسيس ودموع الفرحة كلها في شوفتك مولاي قابوسية جات لك قصيد تنجز له عليها ختمي وختم ابن بطحر يكون بهذه التحية. يا سلام يا سلام يا سلام يعطيك العافية.